هناك الشرطه في بعض القطاعات تتعامل معامله مبكرين جدا كي نطلق على ما يحدث في مصر ثورة أو في حتى في تونس، لأن الثورة من مرحلتين على الأقل، هدم النظام القديم وبناء نظام جديد. هذا ربما في تونس الشق الأول يعني كاد أن يكتمل، أما الشق الثاني فلم يكتمل بعد، وبالتالي نحن أمام أكثر من نصف ثورة أو نصف ثورة في تونس، لكن نحن أمام حالة مؤكدة من التمرد الاجتماعي، من الاحتجاج الاجتماعي، من الغضب الشعبي. الحركات الاحتجاجية جسد يزداد سمنة يوما بعد يوم، خاصة لو أن السياسات التي تطبق تجاهها سياسات خاطئة. يعني نحن لم نسمع إلى الآن المسؤولين المصريين البارزين يخرجون، كان يجب أن يخرجوا من الدقيقة الأولى يوم 25 يناير على مختلف الشاشات ليهدئوا الناس، ليتكلموا مع الناس كلاما مختلف، وكان يجب أن يتبع ذلك مباشرة سلوكا أمنيا مختلفا. نحن الآن أمام حالة تناقض بين الخطاب الرسمي الذي يقول نحن نحترم حق التظاهر السلمي وبين الفعل الرسمي الذي يتناقض تماما مع هذا الخطاب. هذا يشعل الغضب أكثر. يعني في الآونة الأخيرة حدثت حالة من الازدراء أو الاستهزاء وسوء التقدير بما يمكن أن يمثله مطالب المصريين. أتصور أن هناك حالة تصاعد لن تتوقف ما لم تخرج طواقم السياسة تتكلم، وما لم أيضا تجرى تعديلات جوهرية. هذه التعديلات التي طالبت بها أيضا القوى الخارجية كالولايات المتحدة الأمريكية. وهنا أستغل الفرصة حتى أترك المجال لزميلة رولا لتنتقل ربما إلى زميلة في واشنطن. تعديلات طالبت بها الولايات المتحدة، كان من أبرز هذه المطالبات هي للرئيس أوباما الذي وصف الرئيس مبارك بأنه كان متعاونا جدا في سلسلة القضايا في الشرق الأوسط، ولكن أكد أنه دعاه دائما إلى المضي قدما في الإصلاح السياسي والإصلاح الاقتصادي. معنا من واشنطن لرصد الموقف الأمريكي هناك مراسلنا فادي منصور. فادي، كيف يبدو الموقف الأمريكي اليوم بعد تجدد المواجهات وتعامل قوى الأمن المصرية معها بهذه الطريقة؟ في الواقع حتى هذه اللحظة لم يصدر موقف جديد على الحالة المستجدة اليوم في أنحاء مختلفة من مصر، ولكن على مدى الأيام الأربعة الماضية أو الثلاثة الماضية الموقف الأمريكي واحد في البيت الأبيض أو في الخارجية، حيث هناك تأكيد أولا على التحالف مع الرئيس حسني مبارك. بالأمس سمع. نعم فادي، اسمح لي، يبدو أن أمر مستجدا هاما بالقرب من مراسلنا سمير عمر يود إخبارنا به. سمير معك. تماما رولا، يبدو الآن ميدان التحرير وقد خلى تقريبا من عناصر الأمن التي كانت تلاحق المتظاهرين. الميدان الآن هو ملك للمتظاهرين الذين يتزايدون، بعضهم جاء من شارع الجلاء متوجها لميدان عبد الرحمن رياض، والبعض الآخر عبر إليه عبر الجسر 6